أهلا بكم وكل التحية لحضراتكم. إذا ذكرت النمور الآسيوية ذكرت ماليزيا، فهي واحدة من أكبر هذه النمور ومن أكثرها تقدما. لقد وصلت إلى ما تشهده الآن في غضون 3 عقود فقط، بفضل منظومة متكاملة ومتناغمة تجمع بين السياسي والاقتصادي ومن قبل التعليمي، بقيادة مايسترو عبقري نجح في توزيع الأدوار وإدارة العمل بما هو متاح على أرض الواقع. لم يسعى إلى التقليد أو استنساخ تجارب الآخرين، بل قرر أن يبدع مستفيدا من قوة بشرية لديها الدافعية للتفاني في العمل وإتقانه، وإمكانيات طبيعية يمكن أن يعول عليها ويستفيد منها على نحو جيد. إنه المفكر العبقري والسياسي المخضرم مهاتير محمد، باني نهضة ماليزيا الحديثة. في 20 من ديسمبر سنة 1925 ولد مهاتير محمد لأب مسلم من أصول هندية، بينما جدته لأبيه من أصول ملوية. يعمل الأب مدرسا في المرحلة الابتدائية، أما أمه وهي وان تامبا وان فهي ربة منزل من أصول ملوية، وهو الابن الأصغر بين 9 أشقاء. وبرغم الدخل المتواضع الذي كانت تعيش به الأسرة، إلا أن مهاتير شق طريقه في التعليم على نحو جيد، حيث حصل على شهادة إتمام الدراسة الابتدائية بتفوق، وكذا الحال بالنسبة لشهادة المرحلة المتوسطة. ولما انتقل إلى المرحلة الثانوية كانت المدرسة بعيدة عن منزل الأسرة، فأراد أن يشتري دراجة هوائية، إلا أن والده لم يكن راتبه يكفي لتحقيق حلمه. فقرر مهاتير أن يستثمر وقت الأجازة الصيفية في العمل لشراء الدراجة من جانب، ومساعدة الأسرة على تكاليف أعباء المعيشة من جانب آخر. ولما كان الموز من الأكلات المفضلة لدى عموم الناس في ماليزيا، فقد قرر أن يكون بائعا له، ثم طور من نشاطه التجاري البسيط فصنع فطائر الموز التي لاقت إقبالا كبيرا من المارة في الشوارع. وكانت هذه أول تجربة اقتصادية يمر بها مهاتير، وحقق نجاحا لنفسه ولأسرته، دون أن يؤثر ذلك على مواصلة تعليمه الثانوي بتفوق، حيث حصل على أعلى الدرجات ونال شهادة البكالوريا ليلتحق بالتعليم العالي، حيث تقدم بأوراقه إلى كلية الملك إدوارد السابع الطبية في سنغافورة. وفي الجامعة اتسع نشاطه الذي لم يكن قاصرا على الدراسة وكفى، بل كان بارزا في النشاط الصحافي، حيث حرر مجلة طبية طلابية. ولتفوقه ولنشاطه الاجتماعي الواسع اختير رئيسا لجمعية الطلبة المسلمين في كليته. وقد تخرج في العام 1953 ليلتحق مباشرة بالخدمة العسكرية كضابط خدمات طبية. تزوج من زميلته الطبيبة سيتي حشمة محمد، وذلك في 5 من أغسطس عام 1956. وفي العام 1957 أنهى خدمته العسكرية ليبدأ في ممارسة مهنة الطب في عيادته الخاصة في أنور ستار. وسرعان ما زع صيته كطبيب ماهر، وقد كان حريصا على مناصفة وقته، بحيث يكون للقادرين نصف الوقت وللفقراء وبالمجان النصف الآخر من الوقت. وفي العام ذاته الذي افتتح فيه عيادته نالت ماليزيا استقلالية عن الاحتلال البريطاني. ولمهاتير محمد من الأبناء 8. ومن باب منظمة الاتحاد الوطني الماليزي إيمينو التي تأسست عام 1946 دخل مهاتير محمد عالم السياسة، وانضم إلى المناضلين من أجل الاستقلال، ومنهم تانكو عبد الرحمن. وفي العام 1964 أصبح عضوا في البرلمان، إلا أن خلافا سياسيا حادا بينه وبين رفيق ديربو رئيس وزراء ماليزيا الأسبق تانكو عبد الرحمن أطاح به من الحزب. فقرر دكتور مهاتير أن يتفرغ لتأليف كتاب عن مستقبل ماليزيا الاقتصادي. وبعد استراحة المحارب عاود الولوج إلى دهاليز السياسة، فانتخب عضوا في البرلمان عام 1974، وبعد عام واحد تقلد منصب وزير التربية والتعليم، واحتضنه من جديد حزبه إيمينو بقوة، حيث صار نائبا لرئيسه، وواصل صعوده حتى صار في العام 1978 مساعدا لرئيس الوزراء.
ثم في العام 1981 وتحديدا يوم 17 يوليو صار رئيسا للوزراء عقب استقالة حسين آون من المنصب لأسباب صحية. وإذا كان رؤساء الوزراء الأوائل هم من عائلات نخبة المجتمع والطبقات الراقية، فإن دكتور مهاتير محمد وهو رئيس الوزراء الرابع في تاريخ ماليزيا يفتخر بأنه أول رئيس وزراء من طبقة الفقراء. ومنذ توليه المنصب بدأت ماليزيا مرحلة جديدة نحو بناء نهضتها الحديثة. لقد تسلم الدكتور مهاتير محمد البلاد وكان حالها على النحو التالي: متوسط دخل الفرد 1247 دولار أمريكي سنويا. كان نحو 52% من نسبة السكان تحت خط الفقر. كانت صادرات البلاد نحو 4.5 مليار دولار أمريكي. كان جل السكان يعيشون في الغابات ويعملون في زراعة المطاط والموز والأناناس وصيد الأسماك. كان ثمة صراعات بين 18 عقيدة وديانة. كان دخل قطاع السياحة لا يتجاوز 900 مليون دولار. كان الاحتياط النقدي نحو 3 مليار دولار. كانت نسبة البطالة تتجاوز 24%. هكذا كان حال ماليزيا حين تسلمها الدكتور مهاتير محمد. لم يعاير سابقيه أو يقيس على إخفاقهم أو يتعلل لشعبه بكثرة الصراعات بين أصحاب المعتقدات والديانات أو لقلة موارد البلاد، وإنما قرر أن ينطلق ليعمل. لم يتجه غربا بل اتجه شرقا. وضع مخططا متكاملا لبناء نهضة بلاده. فكان ثمار الجهود الطيبة أن تحقق لبلاده النهضة الشاملة، حيث صار متوسط دخل الفرد نحو 16,000 دولار سنويا، والاحتياط النقدي نحو 98 مليار دولار، وحجم الصادرات نحو 200 مليار دولار. وزاد عدد السكان ليصل إلى نحو 28 مليونا، ومع ذلك نجح في بتر المناوشات الطائفية. وبسؤاله كيف حققت ذلك؟ قال: الأمر بسيط للغاية، فقط من خلال تطبيق لكم دينكم ولي دين، فلا نمارس الضغط على أحد أيا كان بوذيا أو مسيحيا أو غيرهما. نحفظ خصوصيتهم ولا نجبرهم على دين الإسلام، فكل له خصوصيته في الدين والمعتقد بما يحفظ له كرامته. تدنت نسبة الفقر إلى نحو 5% طبقا لإحصاءات 2002. تدنت نسبة البطالة إلى نحو 3%. وصلت نسبة النمو إلى 7.1%. نجح مهاتير محمد في تحويل بلادي من دولة زراعية تعتمد على إنتاج وتصدير المواد الخام الأولية خاصة القصدير والمطاط إلى دولة صناعية متقدمة يساهم قطاعي الصناعة والخدمات فيها بنحو 90% من الإنتاج المحلي الإجمالي. وبلغت نسبة الصادرات السلع المصنعة نحو 85% من إجمالي الصادرات. وفي عهدي أصبحت ماليزيا تنتج 80% من السيارات التي تسير في عموم الشوارع الماليزية بأيادي ماليزية. وتجاوز الدخل من السياحة 33 مليار دولار سنويا. وبحسب غير واحد من كبار المحللين السياسيين والاقتصاديين، فإن قيام المعجزة الماليزية على يد الدكتور مهاتير محمد وراءها جهود كبيرة وفكر مستنير يستفيد من أدق تفاصيل الواقع في إطار منظومة عمل قادرة على التقييم الذاتي لمواصلة السير في الطريق نحو النهضة. وفي نقاط يمكن تحديد أهم الأعمدة التي تشكل أساسيات بناء المعجزة الماليزية على نحو التالي: أولا، الفكر التنموي، حيث تبنى الدكتور مهاتير نهجا يدفع بقوة نحو اتجاه نهضة تنموية حقيقية من خلال توفير مستويات عالية من التعليم والتكنولوجيا. وأمر بالتوسع في معاهد التدريب المهني التي تؤهل لدخول سوق العمل في مجالات الهندسة الميكانيكية. لقد جعلت الدولة التعليم على رأس أولوياتها، ففي العام 1996 وصلت نسبة الإنفاق على التعليم 21% من إجمالي حجم الإنفاق الحكومي. زادت هذه النسبة باضطراد في السنوات التالية. ومن بين أهم اهتمامات دكتور مهاتير محمد ما سماه اقتصاد المعرفة، وذلك من خلال التوسع في مشروعات الاتصالات والمعلومات
وصارت ماليزيا واحدة من الدول المصدرة للأجهزة الكهربائية والتكنولوجية. وفي القطاع الزراعي نجح خلال عامين فقط في إقناع الشعب الماليزي بغرس 1,000,000 شتلة نخل زيت لتصبح ماليزيا أكبر منتج ومصدر لزيت النخيل في العالم. ثانيا، احتواء المزيج العرقي الماليزي، وهذا لم يكن بالأمر السهل في ظل احتقان وموروث تاريخي. لقد نجح دكتور مهاتير محمد بفضل شخصيته المتسامحة وفكره المستنير في تحقيق المعادلة الصعبة بجمع الرفقاء في بوتقة الوطن، حيث عمل على تحقيق التوازن السكاني والعرقي، خاصة في ظل أكثرية من أعراق الملايو دون قوة مؤثرة. لقد سعى إلى تعزيز نفوذهم في كافة نواحي الحياة الاقتصادية والاجتماعية، وأنقذهم من البؤس والفقر والتخلف. في الوقت نفسه اتجه إلى تعزيز مكانة الدين الإسلامي في نفوس التركيبة العرقية باعتباره الدين الرسمي للبلاد، والذي يلعب الدور البارز في فهم التصورات والممارسات الماليزية في التعامل مع القضايا القومية المصيرية. فالإسلام في إطار النهج الإصلاحي الذي اعتمده دكتور مهاتير هو الهوية القومية والسياسية والاجتماعية والثقافية لشعب الملايو. وبحسب عالم الاجتماع النرويجي مايكل ستروت في حديثه حول التجربة الماليزية، فإن دكتور مهاتير محمد كان عبقريا في تطبيق نظرية العدالة الاجتماعية والتعايش السلمي نظريا وعمليا ودستوريا بين أفراد الشعب الماليزي من الملويين والصينيين والهنود. ثالثا، الاتجاه شرقا، حيث أنه بعكس النظرة الانبهارية لكثير من الشرقيين للغرب ومحاولة تقليده والسير في ركابه دون وعي بخصوصية المجتمعات الشرقية، فقد اتجه دكتور مهاتير محمد نحو الشرق، فلم يدع التجربة اليابانية على اختلاف مراحلها دون أن يستفيدوا منها على أكمل وجه وبأدق التفاصيل، مع الحرص على تجنب الوقوع في الأخطاء التي رافقت النهضة الاقتصادية والصناعية لليابان. إلا أن الاتجاه نحو الشرق كان بضوابط ومعايير تستفيد وتطوع كافة إمكانيات البلاد الطبيعية والبشرية. ويشير دكتور مهاتير محمد إلى أن ثمة أهداف خطط لها من وراء سياسة الاتجاه شرقا، صنفها ضمن فئتين رئيسيتين: الجانب المعنوي الذي يتركز على الالتزام بالأخلاقيات المهنية لقيمة العمل، واتباع السياسة المنهجية في التصنيع وإيجاد كفاءات اقتصادية متطورة. الجانب المادي، ويتلخص في تحقيق طفرة تصنيعية وتكنولوجية تؤهل ماليزيا للولوج في قائمة الدول الصناعية الرائدة في شتى المجالات. رابعا، وجود رؤية، حيث لم يكن دكتور مهاتير محمد يستهدف تحقيق مكاسب قصيرة المدى، وإنما نظر إلى المدى البعيد، حيث كانت الخطط الشاملة التي وضعت في الثمانينيات والتسعينيات من القرن الماضي تتطلع إلى وضع ماليزيا بحلول العام 2020 في مصاف الدول الخمس الكبرى في شتى مناحي الحياة، تعزيز وتطوير مجتمع ديمقراطي يمارس شكلا من أشكال النضج الديمقراطي، وأن تكون ماليزيا مثالا يحتذى به لدى البلدان النامية الأخرى، تقوية صورة المجتمع ورفع الروح المعنوية والمحافظة على الأخلاق الدينية، ونشر التسامح بين الماليزيين باختلاف أعراقهم وأديانهم، وضمان تمكنهم من ممارسة الشعائر الدينية وعاداتهم وثقافتهم بكل حرية، مع التأكيد على أنهم ينتمون لوطن وأمة واحدة. الاهتمام بتطوير القطاع الزراعي باعتباره المصدر الرئيسي للمادة الخام في مختلف الصناعات التي تشتهر بها ماليزيا. إن هذا غيض من فيض في سيرة ومسيرة صانع نهضة ماليزيا الحديثة، الذي ابتدأ حياته العملية بائعا للموز ووصل إلى أرفع المناصب السياسية. وقد حصل بائع الموز الذي صعد من قاع المجتمع إلى أعلى قمته على لقب تون، وهو أعلى تكريم لشخصية مدنية في ماليزيا، وكرمته العديد من دول العالم، مفكرا ومبدعا وسياسيا من طراز فريد. أعزائي، لا تنسوا الاشتراك في القناة وترك تعليق أسفل الفيديو ومشاركته مع الأصدقاء. نسعد بكم ونتمنى لكم كل السعادة.